أتعلم أنك تستطيع أن تصاحب رسول الله بالصلاة عليه؟ فأكثر من الصلاة عليه، وصاحب رسول الله في الصلاة. وأنا سأقول لكم شيئا هو الذي في كثير من الأحيان يمنع الناس من صحبة رسول الله. من علامات صدق الحب أن يخلصك من الوهم فتتخلص به من الهم. إذا كنت صادق المحبة فهذا الحب سيخلصك من أوهامك، ومن هذا الوهم أن تظن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يحال بينه وبينك، فهذا وهم. فما سلم أحد على رسول الله إلا ورد الله عليه السلام. فصاحبوا رسول الله وكونوا مع رسول الله. الأمر الثاني يا عباد الله، إذا رأيت نفسك قد تحجب عن رسول الله، وقد يؤدي ذلك إلى خجلك أن تكون بين يدي رسول الله، فماذا ستفعل؟ هل ستقطع طريقا طويلا؟ سألوني، ورسول الله هو الباب الأعظم للإقبال على الله. سألوني هل الإقبال على الله يحتاج لطريق طويل تقطعه؟ قلت لا، بل يحتاج لحجاب عن قلبك ترفعه، فإذا رفعت الحجاب وجدت الله تجاهك. ارفعوا الحجب برسول الله، أكثروا الصلاة على رسول الله ترفع الحجب، فليس هناك حجاب إلا ويرفع برسول الله. فمن الذي كان قاب قوسين أو أدنى؟ ولذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم ترفع به الحجب. وظللت طويلا أسأل كيف أن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو وكأنه صلى الله عليه وسلم قد خلق من رحمة، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فكيف نفهم حديث رسول الله لن يدخل أحد الجنة بعمله؟ قال ولا أنت يا رسول الله؟ قال ولا أنا، إلا أن يتغمدني الله برحمته. فسألته هل كان رسول الله يحتاج لرحمته؟ ما الذي في هذا الحديث؟ فرأيت رسول الله يقول إلا أن يتغمدني الله برحمته. فماذا الذي يحدث؟ يزيده الله رحمة ليتجلى بقوله صلى الله عليه وسلم إنما أنا قاسم والله يعطي. فيقف رسول الله بما تغمده الله من رحمة على باب الجنة، فيسقي المحبين شراب الرحمة حتى إذا دخلوا على الله لا يحترقون من جمال وأنوار الله. تعلمون أن أئمة الحديث قالوا كلاما عجيبا، قالوا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما أرادوا أن يسألوا بأي شيء بلغ الصحابة مرتبة العدل، وعلماء الحديث كالجراحين، ولذلك صار عندهم علم للجرح والتعديل. فلما احتاروا في كيف قد وصل الصحابة إلى هذه الدرجة قالوا كلاما عجيبا لا يتناسب مع حدة معاييرهم. فقالوا لقد نظر رسول الله لكل واحد من الصحابة نظرة أورثته العدالة. فانظروا إلى رسول الله ماذا قال؟ قال اشتقت لأحبابي واشتقت لإخواني. فقال شيئا عجيبا يجعل القلب يعتدل، فإن الصحابة صاروا عدولا عندما اعتدل قلوبهم واستقبلت رسول الله. صاروا عدودا لما قلوبهم تعلقت برسول الله، حتى صار الواحد منهم يبكي ما بين العشاء إلى الفجر لأنه اشتاق لرسول الله. فصاروا عدولا باعتدال قلوبهم على ميزان محبة رسول الله. ورسول الله أشعل الشوق في قلوبنا عندما اشتاق إلينا، ثم قال، وهذا كلام لابد أن ننظر فيه بدقة، قال رسول الله بل إخواني أناس آمنوا بي ولم يروني، ولم يقل صلى الله عليه وسلم ولم أرهم،
لأنه ينظر إلينا صلى الله عليه وسلم. فاسمع إلى رسول الله، فإنه لم يقل ولم أرهم، ولكن قال ولم يروني. ومتعة الحب الحقيقي لا أن ترى الحبيب، ولكن أن يراك الحبيب. فكفانا بهذا نصيبا يا رسول الله. كفانا أننا نقول لك السلام عليك وأنت ترد علينا السلام وترانا. هذا يكفينا أن تنظر إلينا. وما وقع نظر رسول الله برضا على أحد إلا وهذا أورثه الجنة. فحشاه أن ينظر إلينا ثم بعد ذلك أن نضيع. فيا رسول الله، نسألك يا رسول الله بحق يقيننا بأنك تنظر إلينا الآن، بحق يقيننا بأننا نحبك، بحق يقيننا أننا نشتاق إليك، أن تعقد معنا على قلوبنا عقد المحبة الذي به نصل إلى أعلى رتب العبودية